مساء الخير، مساء النور عليكم يا البنات. وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل كامل بخير. عذروني على صوتي، راني بزاف عيانه. ما تنسونيش بال like، طلعوا لي ال moral. الغياب تاعي ما كاش غير هكاك البنات. ان شاء الله ديروا لي abonner واللي ما راكمش bien sûr مشتركين، وما تنساوش تفعلوا الجرس. هكا رمضان ان شاء الله تكونوا معايا اذا كتب ربي. وال like ال like ال like، طلعوا ال moral لحبيبتكم. شوفوا كاش راني نكتب لكم، نحبكم حتى فرغاوي ونتفكركم. ها نعبر. قبل ما نبداو الروتين تاعنا حبيت نشارككم تدبيره تاع كريستو لي بزاف بزاف منكم تعرفوها، بزاف هايلة. شوفوا راح نعطيكم انايا la recette تاع التدبيره هكا vite fait، وانتم راكم تشوفوا في la vidéo. وان شاء الله تجربوها اللي مازال ما جربتوهاش، parce que تنقي لكم كلش كلش. تسحقوا فيها الكريستو ما سخون، تسحقوا فيها البشيت هادي، تسحقوا فيها الخل ابيض ولا احمر ما يهمش، وتسحقوا فيها ليزيز والبيكربونات. voilà هنا كنت درت 4 مغارف كبار ديال كريستو يكونوا معمرين مليح مليح، ومن بعد تيك درت كاس تاع خل. قلت لكم حنعطيكم واش فيهم المقادير، وانتم ومن بعد تيك تشوفوا الفيديو باش ما تفوتنيش. هذه هي، قلت لكم ديروا كاس تاع خل ومن بعد تخلطوهم مليح، تذوبوا هذاك الخل مع داك كريستو، ومن بعد تجيبي ليزيز، ديري 4 مغارف ولا 3 مغارف تاع ايزيز انتي كيما حبيتي. وديري تاني انا درت في الكاس درت شوية تاع ايزيز ودرت له شوية واحد l'extrait هكا تاع الياسمين، حبيت تكون هذيك الريحة الشابة. اذا عندك ديري، اذا ما عندكش ما ديريش normal. ومن بعد تيك ديري 4 كيسان تاع ماء. قبل ما ديري الماء ديري مغرف كبيرة ديال بيكربونات، قلت لكم انا ما كانتش عندي donc استغنيت عليها معليش. والماء يكون سخون، ديري 4 كيسان تاع ماء وخلطي مليح وخليه او يطلع لك شوية. donc انا هنا ما كانش الماء بزاف بزاف سخون، donc ما طلعليش، mais نتيا ديريه ما سخون. voilà انا هكاك وجاتني يعني الخلطة جاتني بزاف ناجحة. وبعداتك خليه حتى يبرد، كي يبرد تماما عاودي خلطي بالمغرف وعمري القرعة تاعك وبداي تخدمي به. ينحي لكم السبك، ينحي لكم les taches، ينحي لكم العجب، خير من نقعدو نشرو في les produits من برا، وحنا نقدروا نديرو حاجة شابه في الدار ما فيهاش الريحة وحاجه اقتصادية، surtout parce que les produits بزاف غاليين. وشوفوا شحال ترغون. هنا كنت درت des stories sur انستغرام وريت لهم اللي ما كنتش تابعوني sur انستغرام راكم تراطيو. شوفوا راني في الانستغرام، راني في ال groupe تاعي تاع فيسبوك، عندي التيك توك تاعي تاني ناشطة فيه. راح تشوفوا كليكيو على العنوان يخرجوا لكم كامل الروابط تاع المواقع ديالي. اللي تحب تبعني في الانستغرام مرحبا، اللي تحب تبعني في تيك توك مرحبا، مرحبا بكم partout partout. نتوما خياتي حبيباتي، بكم راني متونسه بكم، لي à chaque fois نتقوى. نهضر لماما غير عليكم، نهضر راجلي غير عليكم، والله غير حتى ناس داري نهضر لهم عليكم. بديت l'essentiel، فرغت كامل les éléments تاعي، صورت شوية شوية مع بناتي ما قدرتش، وبديت ال ménage تاعي تاع الكوزينة، mais ما كملتوش لي ظروف دوك تعرفوا علاش. الحمد لله يا ربي تكون غير الصحة يا البنات. mais قبل ما نحكي لكم واش صرالي واش كذا، surtout لي راهم يتبعوني sur انستغرام، قلت لهم بلي صرات لي كارثة كارثة، يعني عشت الرعب، البكا اللي بكيتو غير ربي اللي عالم به. دارنا عيط لهم en urgence، هبطوا لي 400 كيلومتر. يعني صرات لي صح صح كارثة ما كنت كاع نستنى فيها. قلت لكم قبل ما نهضروا عليها حبيت نقول لكم باللي خدكم قررت تترفه. bien sûr لازم تترفهوا معايا ما فيهاش هضره. الحمد لله يا ربي انضميت للمشروع تاع نيو فيزيون بنات. بالك بزاف منكم سمعتوا به واللي ما سمعتوش، مشروع نيو فيزيون راهي شركة جزائرية 100% عالمية تدخلي بها الملايين وولادك يقراو. يعني شوفي من جهة هي منصة تعليمية، يعني ولادك يقراو les cours، تقدري حتى تتعلمي لغات، يعني انت تخيري les cours اللي. حبيتي حتى تقدري تقراي. وكاين بزاف اللي يجوهم les cours تاع ولادهم غاليين وكلش، donc تشيلهم هذوك les cours وانتيا تدخلي في هذا المشروع. يعني من جهة ولادك راهم يتعلموا ومن جهة انت راكي تدخلي الملايين. عباك باللي من الدار تقدري تدخلي ملايين ملايين. قولي لي كيفاش. بزاف تشوفوا باللي هكا زعما هذيك youtubeuse، هذيك فلانه، هذيك instagrameuse، هذيك tiktokeuse، كيفاش هم يجيبوا دراهم، كيفاش هم يديروا هذه، كيفاش غير بالمشاريع هادو. مشاريع تاع الدار هما اللي راهم يدخلوا دراهم كبار، ولاو حتى تلحقي تخلصي حتى بين 2 ملايين في السمانه، 3 ملايين، 4 ملايين، حتى 7 ملايين ونص. تخيلي معايا 7 ملايين ونص ولا 2 ملايين ولا 4 ملايين في الشهر، شحال راكي راح تدخلي وانت قاعدة غير في الدار؟ تخيلي معايا. ومشروع بزاف بزاف ناجح. حبيت نقول لكم باللي هذا المشروع ماشي لازم تكوني youtubeuse، instagrameuse، ما على باليش شنو باش تنجحي فيه، كيما خرجوا بزاف عفايس على بزاف مشاريع. هذا كامل تقدروا تنجحوا فيه على خاطر الطريقة التسويقية تاعو بزاف شابه. يعني ما فيش هادي على هادي ولا هذيك youtubeuse تطلع انت ما تطلعيش هذيك، non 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 non. على هادي قلت لكم حلال 100%. وزيد بزيادة انا اللي راح نوقف معاكم، راح تكونوا معايا انايا، واكيد راح نتهلا فيكم وراح نكونوا فريق بزاف بزاف شباب، راح نعاونكم باش ان شاء الله كاع تقدروا تحققوا الاحلام تاعكم. اللي عندها حاجة في قلبها راهي متمنيتها، اللي عندها حاجة راهي حابة تشريها، حابة تفرح ولادها، حابة تروح vacances، حابة تخلص كراها، ان شاء الله كاع نوقف معاكم. donc اللي راهي حابة صح تبدل حياتها، نقول لك ما عليك غير تدخلي الرابط تاع واتساب ونخليه لكم في التعليق الاول يا البنات. التعليق الاول، شوفوا كي تدخلي التعليق الاول cliquez تلقاي رابط تاع واتساب، تدخلي تلقايني انا نفهمكم كيفاش هاد الخدمه، كيفاش تكوني معايا، واش نقدر نعاونك، وانتي لك القرار. وعلى بالي بلي كامل تحبوا تبدلوا حياتكم. وشركه راهي في قسنطينه، عندها سجل تجاري يعني معترف بها عند الدولة تاعنا، ما عندك علاش تخافي، كلش بالادله. voilà خياتي، ما راحش نديكم لهلاك، ان شاء الله يا ربي ما تعطيوش الفرصة باش منا ان شاء الله مور العيد تكوني دراهمك في جيبك وتخلصي بالسمانه، تعاوني راجلك، يماك، ولادك وهي رايحة. هنا المشتريات تاعي البنات كانوا خفاف هذا العام صراحة. كنت شريت هادو تاع ال flan، الناس شراوهم العام اللي فات، انا هذا وين كتب الله يا اختي، كيما يقولوا كل عطله فيها خير. شريتهم عجبوني، راهم يديروا 30,000 6. ان شاء الله ندير لكم بهم وصفات بزاف شابين. mais هاد الخطرة ما شريتش بزاف عفايس البنات، لا غالب كلش غالي، كلش غالي يا حليل الزوالي. هاد العام حسيت بلي profitaو بزاف les prix، ما فهمتش. كل عام يقول لك هما، شوفوا ماشي كل عام، كل سمانه يقول لك زادت السلعه، زادت هذيك، زادت. بصح لازم حنا نعرفوا كيفاش نسيروا الشهرية تاعنا، نعرفوا كيفاش نسيروا حياتنا، نعرفوا وين نحطوا دراهمنا. ماشي غير تبع، ماشي غير تشوفي فلانه دارت، فلانه شرات. انت شوفي على حساب احتياجاتك في الدار، واش عندك واش ما عندكش. ماشي لازم دائما كل عام service، كل عام التبدير، والله ما يحبوا ربي. وشهر رمضان كاع نحبوا نفرحوا به، ومني كنا صغار والدينا علمونا تشري هذيك الحاجة جديده، هذيك الطابليه جديده، هذاك الفال، نفرحوا به رمضان. لا اله الا الله محمد رسول الله، هذه فرحتنا كيفاش نعبروا. وكي يجي رمضان نسيو ال maximum نغتنموه في الصلاة، في الدعاء، يعني نتقربوا من ربي، فرصة لينا باش نعوضوا كاع واش صرالنا من كيما يقولوا سهو في هذاك العام. هذه فرصة لينا، راهم كيما يقولوا الاجر راهو بالاضعاف. فماذا بينا حنايا نديروا هذاك الفال، بصح ما نيكزاجيريوش. انا العام اللي فات عندي ما شريت في رمضان، بصح شريت، كنت نستنى نطم في الدراهم كي يلحق رمضان نشري كاع واش خاصني. تما كنت عندي يا ربي عام زواج ومع طحت enceinte، كانوا عفايس بزاف ناقصيني، كنت ما شريتش. العام اللي فات شريت واش خصني من فناجل، من بريق تاع تاي، يعني شريت حاجات صح كانوا خاصيني. mais هاد العام الحمد لله يا ربي كنت شريت العام اللي فات واش خصني، ما كان له نعاود ندوبلي علاه. فهمتوني البنات؟ donc ما نكتبش عليكم، ما عندي ما شريت حاجات خفاف. هادوك تاع الحطب اللي تاع البومبو اللي شفتوهم جازو دوكا لحقوني من عند واحد الصفحة كتر خيرها ربي يحفظها، شاركتهم sur انستغرام. اذا راكم مهتمين نخلي لكم كاع واش بعثوا لي في التعليق الاول، نخلي لكم كاع الصفحات واش بعثوا لي. mais هاد les sets de table كنت شريتهم parce que علاش حبيت هكا كي نحط لكم des vidéos ولا للتصوير نحط لكم هكا افكار جديده، نحط لكم كيما يقولوا مايده جديده، لمسه جديدة على العام اللي فات. هذا ما كان. donc شريت هاد الزوج، شريت هادوك noir وشريت هاد ال doré. ال doré يديروا 70,000 والاخرين يديروا 60,000. voilà يعني صح شوية غاليين، بصح كي عدت ما شريتش بزاف عفايس معليش. هادو كنت كومونديتهم يا حسرة صافي اكثر من شهرين وحاجه يا حسرة. هادو البنات دوك نفهمكم، هادو ينشفوا لي صح الماعن bien، حبيت نديرهم في كوزينتي، كومونديت هاد الزوج. هذه الصفحة البنات من بكري نشري عليها، نشري بدراهمي باش يكون على بالكم. تما هادوك تاع بومبو قلت لكم لحقوني، بصح هادوك بدراهمي. وهذيك كنت شريتها تاع بلاستيك تحطوا فيها معناتكم. كيما يقولوا الحوايج تاعكم. كما راكم تشوفوا هنايا 20,000. قلت لكم هاد الصفحة تحبوا تشرو حوايج العيد ولادكم، تحبوا تشري عفايس لتصديرتك، trousseau من les sites تاع الخارج يعني وما تقدريش، ما عندكش la carte Visa، هذه هي تجيب لك واش حبيتي، تصوري لها من les sites هادوك وهي تبعتي لها la photo، تقول لك le prix، تجيب لك. تما هادوك كومونديتهم من عندها. اذا نتوما راكم حابين نخلي لكم في التعليق الاول صفحتها وكومونديو واش حبيتو. و les toiles cirées كنت شريت انا واحد وراجلي كان خير هذا ال bleu، راح تشوفوا كيفاش جا، enfin راكم شفتوه déjà وجاز عليكم. انا شريت هذاك الابيض، عندنا بزاف تاني مني شرينا هاد الزوج، يحسراه بصح كنت ما فرشتهمش غير باش نصور لكم، كنت نطم في المشتريات هذه تاع كي تحبي ديري هذوك ديري courgettes ولا تنقي بها. مهم قلت لكم غير الحاجات اللي سحقيتهم، نتوما راكم تشوفوا الباقي واش شريت واش ما شريتش، وراح نقول لكم واش صرالي. عباكم tellement شغل حاجة تضرني في قلبي، راني غير نتهرب واش نحكي واش ما نحكيش. شوفوا البنات، صراحة راني في 6 ايام ولا 7 ايام هكاك غايبه. واش صرالي؟ c'est que كان هذاك النهار كان عادي جدا، جوزتو عادي، خدمت شغلي، قعدت مع بناتي، وكلتهم شربتهم عادي، انا سهرانين normal، كلش عادي. حتى يا البنات بدات تطلع شوية الحمى في الليل، normal نقولوا ماشي طالعه بزاف. درت لهم الدواء في زوج عادي جدا. بصح وشنو كي درت لهم دواء بديت نحسب، يعني على بالكم بلي تحسبي 6 ساعات وتعاودي ديري لهم الدواء هذاك هكا باش تضمني باللي الحمى تروح. الحمى بزاف واعره، انا من بكري نخافها parce que ترباو لي بها، يسمى كان عندي toujours ال corps تاعهم داير هكا، كيما درنا لهم les analyses كيما كذا قالك ال corps تاعهم داير هكاك. وانا كي يجوا رايحين يسننوا لي عمرهم تخرج مساكن وعمري تخرج معاهم. L'essentiel درت لهم، شفت الساعة على قداش نعاود لهم دواء، لقيت بلي على 2:30 تاع الليل لازم نعاود لهم دواء. Donc ديسيديت باش ما نرقدش، c'est normal لازم حتى نعاود لهم دواء ونعاود نقيس لهم الحمى تاعهم ونطمن باش نرقد، parce que هذا الليل والليل طويل والليل واعر. Et ben رقدو كامل منا من الهي، راني قاعدة نستنى في 2:30 الحق. لحقت 2:30، جبت الدواء، جبت ترمومتر باش نعاود نقيس لهم، نعاود ندير لهم دواهم. انا رحت قست الاولى عادي جدا، ça va الحمد لله. كيما نقولوا زدت عاود درت لها دواء parce que نخاف تعاود تطلع لها في الليل. عاود رحت لبنتي ديال لايان، كي رحت لها et ben لقيتها تغلي يا البنات، طلعت لها الحمى 40.1. انا ما تطلع لهم حتى 42 41، ما تطلع لهم هكذاك، يعني الحمى انا بناتي تطلع لهم، بصح مالفين يريزيستيو لها. يعني ندير لهم الدواء وكلش، ندير لهم الخل، ندير يعني كاين اللي يقول لك الخل ماشي مليح، بصح كي تطلع بزاف ما عنديش واش ندير، ندخلهم ال baignoire، ندير لهم المزهر، شوفوا نديرهم كامل. Et ben قلت لكم كي مسيتها لقيتها تغلي، انا متمت، رفدتها جبتها لعندي انا، juste ما جبتها حطيتها يا البنات وهي كونفولسات لي يا البنات. يا البنات ما نحبش حتى نتفكرها يا البنات، اكيد الامهات راح يحسوا بيا، ما نحبش صح كان يعني نهار كحل في حياتي. Et ben تخبطت لي، راكم عارفين كيفاش دات لي la crise هذيك تاع الحمى، اللي يعرفوا باللي كي تطلع الحمى ضربه واحده، يعني تكون درجه منخفضة من بعد hop تطلع بين دقيقة وختها تطلع لدرجة كبيره، راح دير مشكل. Donc دارت لي crise هذيك تاع الحمى، كونفولسات لي وغيبت لي البنات. نهضر معاها والو، شوفيني والو، نديرلها بيدي والو، نعيط لربي اللي خلقني على 2 تاع الصباح، اجي يقول لي لا لا ما كاين والو، يصبر فيا. يا ودي حنموت انا يا خوافه، انا ما عنديش courage. انا كي يمرضوا لي بناتي نمرض معاهم، toujours نقولها لكم، نمرض شتو juste ما يجوا يبراو لي انا نطيح فراش، نطيح فراش، ما نقدرش، ما عنديش courage هذاك. الله غالب، كل ام وكيفاش، كاين اللي قويه، كاين اللي تقدر. انا courageuse في كلش، فيهم هما ما يوليش عندي courage. ما نحكي لكمش الخلعة هذيك يا البنات، رفدناها هكاك. يعني نشكر خالي من هذا المنبر، ربي يعطيه ان شاء الله في وليداته ومرته، كان تاني هنايا وقف معنا ربي يحفظو. L'essentiel داوها en urgence للسبيطار. Et ben شدوها قالوا له لازم نشدوها hospitalisée حتى شوفوا علاش طلعت لها الحمى هكا على خطره، واش صرا. داروا لها les analyses مسكينه، ما جاو يلقاو la veine تاعها، تعذبت، داروا لها خافض الحراره. L'essentiel واش نقول لكم يا البنات على هذيك الخلعة، قريب هبلت قريب هبلت. ابكم كشغل كان un choc. انا هدا واش كنت خايفة من الحمى، chaque fois انا الحمى نوقف لها، ما كاش مع عندي هذيك في راسي بلي ما سيت ال maximum باش ما نخليش زعما كاش نهار نلحق هكذا. بصح كي تكتب لك هذيك الحاجة تكتب لك. عشان نحكي لكم باش نتوما تاني الامهات، surtout الامهات الجدد، ولا حلي عينك ترقدي كي تجي لبنتك ولا وليدك تجيهم الحمى. الحمى بزاف بزاف وعره. كيما انا دوكا قالوا لي لازم تولي تعسيها bien bien bien، surtout كي دارت لي هاد la crise هاد الخطرة قادرة تتعاود، بعيد الشر بعيد الشر بعيد الشر، ان شاء الله يا ربي ما تتعاود لهاش كامل. يسمى دوك ولات لي صح صح choc في حياتي. دوك صح كي تعاود تجي الحمى بعيد الشر نولي على بالي بلي ما نوليش في حوالي. وما نحكي لكمش كنت نرعش نبكي 3 تاع الصباح راني في التليفون مع ماما حنهبل. L'image اللي شفت فيها بنتي كانت un choc pour moi، يعني كيفاش دارت لي، ترعدت لي هكا، كيفاش ولات ما تشوفش فيا، حاشاكم ولات ترد. يعني شفتها في واحد لا اله الا محمد رسول الله. قلت لكم كي المهبوله. ايبا مع الصباح دارنا ديمارا وجاو لعندي مساكن ولا غير 400 كيلومتر. ماماكم تشوفوا مع رمضان ménage كدا خلات كلش وجاتني، ربي يعطيها صحتها، بابا ربي يعطيهم صحتهم ان شاء الله. خواتاتي جاو وقفوا معايا، لو كان ماشي هما ما نقدرش يا البنات، parce que زادت خوتها من بعداتيك زاد عليها الحال، ولاو لي في زوج زايد عليهم الحال، كانوا بزاف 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 مرض. جوزتها كحلة كحلة كحله، جوزت الرعب الرعب، شتو الرعب. لا اله الا محمد رسول الله. انا déjà ني مجربه سبيطار مع بنتي ليليان، دخلت معاها كي كانت nouveau-née اكثر من 20 يوم يا البنات. يعني ما نكذبش عليكم انا مكباده بزاف وتجي فيا وما تجيش في ولادي صراحه، يعني ما نقدرش. كي تشوفي bébé هكاك كان يعني يلعب قدامك تشوفي هكاك، انا ما نقدرش صراحه، ما عنديش هذاك le courage. صح كاع يمرضوا الدراري صح، بصح كل وحده وقلبها كيفاش يحمل، وكاين اللي قلبها ما يحملش. كل ما كانوش معايا دارنا وما جاتش ماما، صدقوني بالله غير ما نقدرش. جوزتها كحلة، راني في سمانه هما مرض في حاله في حاله، ديك الحمى ما حبتش تروح. ديناهم للطبيب، درنا لهم les analyses، قالك شغل السنان جاوهم بزاف واعرين. والحمد لله الحمد لله يا ربي، كيما يقول لك هكا ولا اكثر، الحمد لله. ان شاء الله ما تتعاودش، وان شاء الله ربي يشافي جميع المرضى. ان شاء الله تصوموا رمضان بالصحة والهنا. سامحوني على الطاقة السلبيه، بصح هذه هي عباية تقلقتوا عليا، حبيتوا تعرفوا كاع واش كاين. بزاف قالوا لي راكي حامل، ما رانيش حامل. انا كي قلت لهم sur انستغرام عشت الرعب وكلش، بزاف قالوا لي مبروك عليك. ما فهمتش كيفاش تنتجوها، راكي مع الوحم راكي كدا. لا لا والله ما راني حامل، عظمت الله. donc هذه هي واش صرا معايا. ربي يحفظكم على وقفتكم، نتوما خياتي نتوما حبيباتي، نشكي لكم نحكي لكم، نضحك معاكم، نفرح معاكم. ربي يعطيكم ما في قلبكم في هاد العواشر. نحبكم بزاف بزاف البنات.